السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ممكن تتساءل يعني ليش ما تكلمت؟ أنا بصراحة ما أعرف وش أقول، أنا ما أعرف شو أقول ليش؟ لأني أنا سأتجهز للعيد، راح أتجهز لصلاة العيد، الفرحة هذه واليوم المميز الجميل هذا علينا كلنا الحمد لله. الموقف يعني يوصف نفسه ويتكلم عن نفسه أصلا. بس بصراحة يعني وش رأيكم بالكشخة العمانية يعني؟ قوية صح؟ قبل لا أروح نسيت أسوي شيء، بسم الله خلينا نشرب ماي الفجر. طعمه حلو. أوه تذكرت إني صايم، ما يضحك صح؟ بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. صباح العيد يا جماعة الخير. كلت لي تمر بعد، تعرفوا إنه من السنة أصلا في عيد الفطر إنك تاكل قبل لا تروح. وشيكولي على الرزة، لا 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 ليش مضيق؟ ليش؟ متجهين حاليا إلى صلاة العيد، إن شاء الله مصلى العيد راح يكون في نفس ذيك الحديقة Flagstaff Garden. أتوقع إني جاي اليوم من وقت لأن أسمعهم بعدهم جالسين يكبروا. تكبيرات العيد طبعا من السنة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تو طبعا بتشوف كل حد، مبتعثين، مقيمين، كل شيء في الحياة هنا بتشوفه. الفرحة لا إرادية بالعيد ترى سبحان الله. شباب كيف حالكم؟ اشوف فلوقات العيد ترى دائما تكون عفوية، ها؟ ما فيها خطه، بس تشوف واستمتع، عيش الاجواء معانا، ولا تنسى ال like. اول حد لا تحط like، اهم شيء تكون مستانس انت. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. حصلنا vlogger جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ عساكم طيبين، like subscribe، واللي ما اشترك شنو؟ يشترك. واللي ما يفعل زر الاشعارات شو نسوي فيه هذا؟ ما نعطي عيدية. نخنق يعني نسوي. لا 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 ما ارضى عليهم ترى متابعيني يعني. خلاص اجل ما يعطي عيدية. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. اللهم بارك اللهم بارك. شايفين العدد؟ شايفين الأعداد الكبيرة هذه؟ طبعا بعدهم تو بعدها ما بدأت الصلاة، يعني ما شاء الله اللهم بارك. وعلى كثر المساجد اللي تصلي وكذا، الله يعز الإسلام ويعزكم وينصرنا وينصركم يا رب. من هذا المنبر دامي تكلمت فأهني كل شعب يعني يعاني، الشعب الفلسطيني يعني وأعرف انكم تعانوا، الله يعينكم ويصبركم، وإن شاء الله عيدكم في الجنة أفضل أنتم وشهدائكم، الله يحفظكم يا رب وينصركم. سلطان كيف الحال؟ كل عام وانتم بخير. يا مرحبا بك والله. مبارك brother. How are you? ما شاء الله looks nice with the كندورة. No. After you, brother. حبيبي حبيبي. Thank you. I saw you when I was sitting, right? I was Yes. like among all the thousands of people, you were looking different. I was like, that's Rashid. Fine. أنا من الهونغ من هونغ هنكوني. Yeah. في عنده يعني اكثر من اصول، هنكوني and what? نيوزيلاند. نيوزيلاند. Okay. Nice to see you. عيد مبارك. Enjoy your day. طبعا شباب بما ان اللي معاي ثاني عيد له في الاسلام يعني تو جديد، فابغى اساله عن شعوره يعني what do you feel right now? Feeling a lot of things, you know. It's quite ethereal having so many people around, and they're all like, brothers and sisters around, and like Yeah. you're just all doing the same thing, intending to worship Allah Subhanahu wa Taala, and yeah, I'm just overall there's not many words to describe that. I'm happy for you. I'm also happy for you. I can see your camera is very big. It's small but it's great. Very great. So that's no. Why do you call it small? Just call it very big from reverse. هلا والله، كيف الحال؟ ومن العايدين يا شباب. سالمين. سالمين، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. الان صورة مع الشباب. يعني وش شعورك في العيد وانت بعيد عن اهلك يعني صراحة؟ لا شوف، الان انت جبت السؤال الصراحة هنا شوي تراها. طيب وش شعورك وانت امس تشوف سنابات اهلك وهم محتفلين بالعيد وانت ما حد؟ الصراحة انبسطت جمعتهم. تمنيت انك معاهم يعني. اي انا كنت اتمنى معه يعني مشاعر عادي. كبيرة، بس انا تبي الصدق اليوم انا يوم شفت صلينا صلاة العيد مع الشباب فحسينا الاهل هنا كلنا اهل، عرفت شلون؟ يعني لا ارادي تحس بالفرح. اي لا ارادي سبحان الله، انا من يوم اصلا قبل ما اجي قلت ضايق صدري الصدق، بعيد عن اهلي، بس يوم جيت وشفت الشباب مبسوطين وكل مبسوط الحمد لله هم هونوها. اباخذ عاد ياخذ بالون. ايد ايد. ما شاء الله. طبعا شوفوا ال cute، ما شاء الله تبارك الرحمن. صرفهم قال لهم 5 دقائق بروح وبي. الله على التصوير. المشكلة احنا اخذنا عيديه هم ما اخذوا. لا الله الله. سلام يا الكاش، نعطيهم عيديه كمان. عفوا عفوا. هي هذه الصغيرة. الله يكتب خيرك. Bye. في حد باقي؟ يا شباب اقسم بالله شعور حلو، يعني خلاص ان شاء الله، ان شاء الله كل عيد يا شباب. بس ها انتبهوا الصغار، ترى هي العيد الجاي مصطفين قدامي بتعثين بشنب ولحيه يبو عيديه، يعني لو سمحتوا. يعني والله اللبس العماني بصراحة يعني وبدون منازع يعطيك aura غير طبيعيه، يعني اكثر من اي لبس ثاني. شباب جيت هالفندق ان شاء الله Hi, good morning. طبعا ان شاء الله هذا coffee راقي جدا في الطابق 80، تعرفوه اتوقع. خلونا نروح نتقهوى فيه، ناخذ لنا قهوه، عادة التقاليد طبعا قهوة صباح العيد شيء طبيعي، يعني لو انه ماشي حلوة ولا شيء شعبي، بس مشوا لي الليله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا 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 الناس، شوفوا السلام عليكم شباب. ما شاء الله على هذه الأجواء الطيبة في ملبورن. هذا يمكن أول مرة أجي في ذا الوقت، وايد أحلى عن الليل. شوفوا كيف ما شاء الله. على العموم يا شباب حاليا نحتسي القهوة في هذا المكان الجميل. أنا أول مرة أجي في هذا المكان في النهار مثل ما أسلفت، وما شاء الله جميل. أدعوكم يا شباب أنكم في هذه اللحظة تحمدوا ربكم على جميع النعم. يعني أنا كانت النية أني صراحة أروح class، يعني عندي درس لازم أحضره اليوم الساعة 1:30 إلى 3:30، وكانت النية أروح وألبس عماني يا أخي وكذا وأتكشخ، يكون شيء جميل يعني لل vlog. بس الشباب بيروحوا عند تمت دعوتنا يعني، وراح يكون في تجمع واكل وشيء طيب. يعني على العموم ما اعرف والله اسحب على ال class ولا اروح، ما ادري صراحة يا شباب. ودعنا المكان الجميل هذا، ما شاء الله كاشخ. حبيبي من بعدك نتعلم منك. دفعوا عني الحساب يا اخي. Coffee قالوا تاخرنا عليك وكذا. تستاهل عيدي. والله استاهل صراحة يعني على هذه الكشخه. شيك لي على الكشخه والهيبة العمانية في شوارع ملبورن. جيد. الحين ان شاء الله داخلين بيت الدكتور عمار وغالب. اذا تذكروا عيد الفطر الماضي يعني احنا بعد كانوا مسوين عرسيه وذي السوالف. السلام عليكم، كل عام وانت بخير غالب. صح، سلام. حياك الله. حياكم الله، يا هلا وسهلا. مرحبا. خاشم ولده ولا؟ والله خاشم. يا هلا وسهلا. كيف الحال؟ قرب قرب. يا سلام، هذا الاجمل، هذا اجمل شيء في العيد. كيف الحال؟ الحمد لله طيب. الله يحييك. بنسألك وش اسوي بس لا بط بعد فيها. Not happy. I'm not happy. بنت ما هي 4K 4K 1080. يلا حياك حبيبي، هذا احد المتابعين، احنا حصلناه في المسجد، صلينا والحين ان شاء الله وقت الغداء. شوف الوضع كل مستانس، وهذا علي البلوشي. من استراليا. حبيب. تخصيص ملبورن. حاليا يا اخوان مع فقرة الصورة الجماعية. مرحبا يا شباب، طبعا بمناسبة العيد خلونا نسوي مقابلات مع احد الشباب المبتعثين. السلام عليكم الغالي، كيف الحال؟ الحمد لله. عرفنا باسمك الكريم. يوسف الناصر يعني. ما شاء الله، على حسب علمي ان هذه اول سنة لك في استراليا وكذلك اول عيد لك في استراليا، حدثنا عن شعورك. حقيقة ليلة العيد يعني تشوف الأهل يرسلوا في عمان، الأجواء في عمان حقيقة تفتقد البلد، تفتقد كل شيء يعني. والأجواء العيد كذلك الصباح ما نفس عمان أبدا يعني، لكن لما تجلس مع الشباب وتطلع وتصلي العيد وتاكل معهم يجيك هذاك الشعور ويخف عليك شعور نوعا ما ال homesick. هذا وش اسمه؟ عيد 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 عيد. طبعا يا شباب هذا اسمه مقلاي. يا سلام والله تسلم ايد اللي مزهونا لذيذ. الكتاب واضح من عنوانه. هي نعم عندي قناة في اليوتيوب. طبعا شباب خلاص راجعين، كمل كمل السالفة. طيب راجعين الى الشقة. حبيت اشارككم شكلي بعد ما استلمت اول عيدية. ورا الكل يطالع. نشوفكم ان شاء الله على خير. مساء الخير يا جماعة الخير. طبعا الحين المغرب، رجعت الشقة بعد ما طلعت مرة ثانية. أصلا رحت للشباب قالوا لي تعال coffee وكذا، ما طلبت شيء طبعا لأني خلاص ما أبغى أشرب. ولكن رحت ورجعت الحين ريحت وكذا، والحين ان شاء الله جاهزين وبنروح مكان انا ومعاذ، وان شاء الله بتعرفوا وين. قبل كل شيء وش رايكم بعزكم الله الحذاء الجديد؟ اول مرة البسه، وخلونا نقول دعاء لبس شيء جديد. اللهم اني اسالك خيره وخير ما صنع له، واعوذ بك من شره وشر ما صنع له. متجهين يا شباب انا ومعاذ. Yes, hello. بدعوة كريمة من مجلس او المجتمع الاماراتي في ملبورن. انا ومعاذ ان شاء الله جايين هنا عندهم الحفل ونشوف الاجواء وذي الامور. ان شاء الله. ها؟ تعالوا تو داخلين. ان شاء الله. نعم، يلا بسم الله. يا الربع حاليا في المكان، مكان جميل ما شاء الله، وحين في شاعر بيقصد سعيد المنصوري بنصوره لكم الحين. فرض الكفاية قال الله ثم ثبت الرسول صلى الله وسلم على المختار وابن شهاب. صلى الله عليه. بس ما شفتك يعني قبل مثلا. انت الحين يا شباب مع فقرة العشاء، اخوان معاي عامر المنصوري. مرحبا مرحبا ابو سنيده. وسعيد المنصوري. يا مرحبا يا ابو سنيده، يا مرحبا بك سهره. شاعرنا. لكن الحين بنخلي المايك عند عامر، لان عامر عنده كلام حاب انه يوجهه لكم. بسم الله. اول شيء نقول مبارك عليكم هذا اليوم المبروك، الله ان شاء الله يعيد عليكم كل سنة وكل حول وانتم في صحة وسلامه وعافيه وستر من رب العالمين. شكرا يا ابو سنيده على التغطية المميزة، انت دائما تغطياتك جدا ممتازة وتكون على اهداف طيبة. انسان نادر نادر. فنحن نقول الله يوفقك ان شاء الله في دراستك ويوفق كل مبتعث يدرس خارج الدولة. بعد هذا الكلام صراحة ما اقول الا شكرا لك انت على كلامك الطيب، وانا تراني ما سويت الا الواجب. العفو يا حبيبي. وتجمعاتكم نفس تجمعاتنا، واحنا كلنا واحد، وبالعكس احنا نتشرف ان نحضر عندكم زين، وان نصور ونشارككم في العيد. الله يجزاك خير على هذه الزيارة الطيبة، الله يجزيك اسعدتنا خير. وثلجت صدورنا جدا. ترى العيد ما يكتمل الا بشوفة اهلنا من الامارات الله يعني. يكرمك يا حبيبي، الله عرفت؟ يكرمك، الله يكرمك. فجزاكم الله خير الله يكرمك. على الدعوة الطيبة، الله يكرمك يا حبيبي، واستمتعنا معاكم. الله يرضى عليك يا حبيبي، تشرفنا والله فيك. يرفع قدرك اللهم وقدرك يا سعيد المنصوري. اللهم امين ان شاء الله. الله يجزيكم خير. في بيتين غزليه يعني ما انك تميل شوي انت يعني، ها في ميلان. يقول صاحبي ما له ولا له على الدنيا شبيه، ميزة ربي وحلاه من بد البشر، وجعل عيد العام واليوم واعوام تليه دائما تنعاد والحب له سر وجهر. سوالف صاحب دينك الله يسلمك، وجهك ابيض، الله يسلمك وطيب ايامك، يا مرحبا بك وسهلا والله. صراحة يعني ما اعرف انهي ال vlog او لا، ولكن غالبا خلونا نرجع نضبط الامور وننام وبنشوف بنعلقكم هنا حاليا. اذا ما مسوي like لحد الحين شو تنتظر؟ السلام عليكم، صباح الخير. هو يعني فعليا مش صباح لان الساعة 1، لعلها هجت شوي في النوم يعني. ما علينا من كل شيء. انا الحين في غرفتي اللي يتمسخروا عليها يقولوا متر في متر وما اعرف ايش يعني. Okay، ما عليه، خلونا نطلع. شوف كيف يمديني امشي في الغرفة، ترى يقولوا بس تتقلب وتطلع من الغرفة. لا حبيبي، وانا تو في الصالة وجالس امشي. شوفوا كم خطوة في الصالة، كثير كثير. الصالة ما شاء الله واسعة يعني. عندي class الساعة 3:30، لازم اطلع له تقريبا الساعة 3، الحين الساعة 1، فعندنا وقت ان شاء الله انه وش نسوي؟ نتغدى؟ لا، خلونا نعيد امجاد البيض يا جماعة الخير وناكل بيض اليوم. على العموم يا شباب جيت الطابق العاشر، ان شاء الله راح هنا نسوي البيض، لكن حاليا لازم اطلع اشتري بيض. ليش؟ لان اصلا ماشي بيض. رحلة البحث عن البيض يا بيض انت. حاليا عندي IGA، انا اول واحد بروح اشوفه عشان اشتري بيض، لان Woolworths Coles او Woolies دائما ما يكون فيهم بيض، دائما يكون مخلص. انا عندهم ازمة بيض وكذا بالاخر في استراليا، ولكن IGA دائما او غالبا ما يخيب ظني. يا سلام يا المبتعثين في استراليا، لا تقول لي ما غششتكم ان IGA دائما في بيض. يا سلام. وبكم؟ 8.25. لي راشد ليش تسكن في ال city؟ شوفوا كيف خطوتين، انا مصور كل شيء ورحت اشتري بيض ورديت في ثواني. وخلوني ارويكم مهاراتي في كسر البيض. تعرفوا قبل كيف كنت؟ اكيد اني تعدلت صح؟ بلا شك. شوف شوف لين ما تجهز الخبزة تسخنها، خلونا ناخذ لنا قهوة. طبعا هنا جايبين آلة قهوة جديدة متطورة جدا جميلة. خلونا نشوف مثلا لاتية، تطلع لك اي قهوة تبغاها وبسعر ممتاز يعني. الحين بناخذ hot. حلو. How would you like to pay? وش رايكم بالتطور اللي عندنا؟ This is a piece of art. وش رايكم في الابداع مالي؟ يعني okay، صح اني اسوي بيض، بس ترى ابدع. توقعت احسن. ليش؟ لان القهوة اللي هذه انا صراحة عرفت من الشكل كيف بيكون طعمها. تعرفوا الاكياس اللي تضيف لها ماي حار؟ نفس الطعم. هلا والله يا شباب، كاني رايح المدرسة حرفيا، شنطه وكمه سيل. والله رايح الجامعة يا شباب، ما رايح المدرسه. ايش فيكم؟ ايش فيكم رايح الجامعة يا اخي؟ ثاني يوم عيد. والله قلت خلوني اسوي اللي في راسي وجدول، ولكن انا شوف حاليا بوصل عادي على الوقت، ولكن لازم استعجل اكثر لاني ابغى امر دكان اخذ حلاوة اعطيهم هناك في ال class، يعني كشيء جميل. يعني الزبدة يا شباب، تم الوصول الى الجامعه. وايد ناس، مليون واحد يطوف من هنا. ليش كلهم مخلصين في ذا الوقت؟ يعني ليش؟ في واحد طاف كان يقول so many dollars are here. ما اعرف يقصدني يعني ولا ما يقصدني، ما ادري صراحه، بس ما اتوقع يعني، لانه شباب صح ما اهتم لكلام الناس وكذا وما اعرف وش، بس شوي حاسب توتر، استحي اني ادخل ال class كذا اني الوحيد. okay، لو وياي حد كان okay، بس بروحي كذا. هلا، كيف الحال؟ لابس كندوره. السلام عليكم. عليكم. What do you think about my outfit today? It's late. Hmm? It's late. Late? Very halal. Very halal منك. Do you know what we have today? Yesterday actually. Nothing. No, Ramadan finish. I have water. Oh yeah. Congratulations. Oh, okay. Congratulations. I got a chocolate for you. Yeah, happy of course. Thank you. Hello. Yeah. One hour. Yep. Thank you. No worries. Why you are so sleepy? You have classes from 8:30? Yeah. I don't have today. Because you don't come. يا اليوم الظهر. Take anyone. You can take like 2 3 4 5. طبعا يا اخوان جدا سعيد، اول شيء من المعلمة ذي اللي تقدرني وايد ومدحت لبسي. اخر شيء قالت لي يا اخي ريحه عطرك وايد حلوة، تحسها كذا متماسكة وطبيعيه وما اعرف وش. قلت لها ترى هذا brand عماني وايد مشهور، وايد فخم، من افخم العطور في العالم، امواج. طبعا الاغلب يعني يستحي وكذا، بس في ناس خذوا حبه حبتين كذا، تحسهم يستحوا كذا، ما متعودين ان حد يعطيهم يجيب لهم شيء. ف هم صراحة في ناس منهم طيبين، بس ما كثير هم متعودين على العطاء، يشوفوه شيء غريب. اما احنا بالنسبة لنا عادي، يعني وش يعني يجيب لك هذا ويجيب لك عصير ويجيب لك coffee ويجيب لك كل شيء ولا اسال، يعني عادي اعزمك. فالحمد لله على الصفات الحلوة هذه اللي فينا، وان نحاول ننشر رسالة طيبة بس بتصرفاتنا، ما شرط بالكلام. خلونا الحين نصلي العصر ونشوف وين بنروح. رجعنا ال city يا جماعة الخير، وحاليا متجهين الى اجتماع كالعادة. يوم عندنا vlog يعني عندنا اجتماع مع الجمعية. صدف صدف طبعا. جالسين نجتمع عشان نضبط فعالية العيد ان شاء الله. فمريت اخذ لهم شيء دونات او يعني كذا على الخفيف. كنت ناوي يعني عشان العيد ذا، وصل رسله في ال group قالوا اللي يتاخر يجيب شيء وياه. فيستاهل. طبعا متاخر تعرف لان عندي class كان وكذا. مرحبا يا شباب، مرحبا. خلصنا من الاجتماع، خلصنا من صلاة العشاء، والحين مع الشباب. السلام عليكم. مرحبا. معاذ ومحمد والحارث من المملكة العربية السعودية. كل عام وانتم بخير يا شباب. بخير، صحة وسلامة. يا مرحبا بكم والله. زين زين، نورتوا ال vlog صراحة. الربع تخيلوا اني اخذت لي سيارة وبعدني بتأخر 10 دقائق. ترى المشكلة اني اخذت دونات مرة ثانية. انا ما اعرف، يعني كنت افكر من قبل لو اني ما اخذ مرة واحدة كان بوصل يعني، بس انا رجعت مرة ثانية لمكان اشتري وكذا. بس على العموم ما ان شاء الله 10 دقائق ما وايد يعني. المشكلة انهم قايلين لي 9:30 العشاء، ما انه تعال 9:30، المفروض اسير من قبل، بس كنت مشغول يعني اليوم وايد اشياء. شباب الحين وصلت، استقبلني حمد حزيزي. ما شاء الله تبارك الرحمن، والله ما شاء الله تبارك الرحمن. بعقها الشنطة. طبعا هذا وثابت اليوم اكتمل عيدي الحين. شوف، اول شيء انا ال vlog المفروض امس، تعرف vlog العيد يوم واحد. صح، العيد الاول يوم. اجلته عشان اصوركم. ما تقصر. نعم، فتو ما شاء الله يا شباب لو تشوف الوضع داخل يعني رسمي بزيادة، فانا خليت عمري اساعدهم يعني شوية. لا لا، هو عادي، بس ما يصير اطلع الكاميرا. لابس كندوره، مو لازم. ايش دخل؟ ما تقدر. ما اقدر اساعد. يعني الضيافة لازم يكونوا لابسين كذا. إيه. لا. لا. لا، لا. وش ذا المكان؟ شو رايك؟ الله، شوفوا الشباب جالسين هنا. متجمعين على خير، الله يجمعهم على خير دائما يا رب. والله فيها عدوان، فيها شعر. سيف، كم مليون تدفعوا على المكان؟ 99 مليون. What do you do for living؟ تعرف شو جاب ذا السؤال؟ باختصار قول I'm from ابو ظبي. لا تصور، لا. يا سلام، طبعا هذا هنا ملعب Marvel Studio. مرحبا يا الربع، مرحبا. العزيمة الطيبة هذه خلصت على خير ولله الحمد، وما شاء الله تبارك الرحمن، هالمكان الطيب حلو. الشباب الحين راحوا. السلام عليكم متابعيني، الله حيه، الله حي يمه، ايش حالش؟ لا لا، زين. الله زين. عيدك مبارك يمه، ترى تشوف امي. يا والله. الله حيه. والله تحية للجميع. نعم. وترى ولدكم يعني في الحفظ؟ لا، ما له دخل في الحفظ والصون. بس يعني العيد ما يكتمل الا فيه. حبيب قلبي، هذا نهاية ال vlog صح؟ هي خلاص ختام ال vlog. السلام عليكم. من امس اصور يا ريال. قول من أمس والله. الصبح، والله امس ما شفتكم. وكم ساعة تمنتجين؟ وهذا والله شكله بيطول. عطني كم، وش اسمه؟ كم العمانية؟ تو مالك انت؟ شوبرا. لا، ما كلمة عمانيه، حركة شوبر. السلام عليكم ورحمة الله السلام وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته، عيدكم مبارك من العايدين والفايزين، الله يعيد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب، يعاد علينا وعليكم كل سنة وكل حول. اعطاهم package كامل. تو شو ردوا؟ صلوا على النبي في الكومنتات، ادعونا ننجح. اللي يحب الله لا سمونا اخوكم من العراق. لا. هنا سوي سحب على iPhone 16 Pro، اكتبوا اسمي في الكومنتات، ابشروا بال iPhone. وطبعا راشد هو المسؤول عن السحب، لكن قال لي ما اخبركم الا الحين. السحب بيكون من خلال الكومنتات، وابشروا بال iPhone. طبعا هل انت راضي؟ على وش؟ شيء طيب. لازم اسمع. حسنات. حسنات، راضي طبعا. طبعا هو رضا، استغفر الله، ما يحب المتابعين، ما يحب المتابعين. خلاص تلفوني يفداكم يا الربع. قديم تلفونه، ما حيباه. جديد. لا، جديد. قول والله كم؟ دائما نسوي سحب على تلفونك. تلفوني قديم. زمان نسوي سحب على تلفونك. لا، تلفونه هو ايدد. لكن المتابعين يستاهلوا. يلا اذا وصل الفيديو هذا 100,000 like، احسن من ذا التلفون بعد ليكم. 100,000. 100,000 like. لا شباب، انتم اذا وصلتوا ان شاء الله بنتفاهم بعدين. الحين السؤال سؤال بيدمر مسيرتك في اليوتيوب. هل مشاهدات تجيب لك فلوس؟ شوف شوف، هذا يقول لك من لغة الجسد متوتر.